انت ما تقرب شيء، ابوك عم يحكي. لوين بدها تفوت؟ مو لنبارك لها بالاول؟ رهف فوتي نامي، الوقت متاخر، ابوك عم يحكي. يلا وقفي عندك. هالفستان منين جايبتيه وليه؟ استعرته من رفيقتي. سهر هلا مو وقته هالنقاش. لا يا سيدي وقته. أنا هلأ بدي أفهم مين الكبير بالبيت، أنا ولا أنتي؟ عرس قلت لك ممنوع تروحي تحضريه ورحتي وكسرتي كلامي، ليش؟ مزبوط أنتي الكبيرة، بس أنا ما عاد صغيرة. لا يا ستي صغيرة وبلا ترباية ووقحة كمان. لا أنا مرباية منيح. اخرسي وليه؟ سهر هيك ما بيصير. ليش عم تضربيني؟ اوعى تكوني مفكرة حالك أمي. بدي أضربك وكسر راسك. اسمعي وليه؟ من اليوم ورايح روحة على المدرسة ما في، وطالعة من البيت كمان ما في، لحتى تتعلمي تحترمي نفسك الكبيرة يا وقحة يا قليلة الأدب. خلص سهر، والله لربيكي يا كلبة، اتركني. سهر اللي عم تساويه هذا غلط.